كثيرا منا يا عباد الله يلجأ إلى الله بالدعاء لقضاء حوائجه، كأن يكون مريضا فيسأله الصحة، أو فقيرا فيسأله الغنى، أو مبتلا يسأله العافية. فهذا لا شك أنه أمر طيب، لأنه توجه لربه يسأل حاجاته. ولكن العجب أيها الإخوة في غفلتنا عن سؤاله حياة قلوبنا، وهي من أهم الأمور التي يعتنى بها، ومدار حديثنا كله في هذه الرسالة حول هذا الأمر، وهو العناية بالقلوب والحرص على دفع القسوة عنها. كثير من الناس يغفلون عن الدعاء بصلاح قلوبهم، يسألون الصلاح لأبدانهم، يسألون الله جل وعلا مالا، يسألون الله جل وعلا قضاء الحاجات، يسألون الله جل وعلا من خير الدنيا والآخرة، لكن يغفلون عن هذا الأمر المهم، وهو من خير الدنيا والآخرة أيضا، وهو سؤال الله جل وعلا حياة القلوب. ونحن نتكلم عن الدعاء الذي هو من وسيلة عظيمة من وسائل إصلاح القلوب. وقد قال الإمام ابن القيم رحمه الله: العجب ممن تعرض له حاجة فيصرف رغبته وهمته فيها إلى الله ليقضيها له، ولا يتصدى للسؤال لحياة قلبه من موت الجهل والإعراض وشفائه من داء الشهوات والشبهات، ولكن إذا مات القلب لم يشعر بمعصيته. هذا كلام بديع يذكر فيه التعجب من أن المرء يتوجه إلى الله ويسأله حاجاته، فهذا شيء جميل، عبادة يتقرب بها إلى الله عز وجل، ولكنه لا يسأل الله جل وعلا الحياة لقلبه من موت الجهل والإعراض وشفائه من داء الشهوات والشبهات. ولهذا قال: ولكن إذا مات القلب لم يشعر بمعصيته. فاتقوا الله إخوتي، واحرصوا على الدعاء بقصد التقرب لله سبحانه وتعالى. اسألوا ربكم كل شيء، اسألوه أن يصلح قلوبكم وأن يثبتها على دينه، فهذا من أعلى وأغلى المطالب. وإني أوصي إخواني المستمعين بالإخلاص في الدعاء مع الرغبة والرهبة وحضور القلب. ادعوا ربكم بعزم وجزم وأنتم موقنون بالإجابة، وتجنبوا رعاكم الله موانع الإجابة، والتي من أعظمها أكل الحرام. وإياكم من الاستعجال في الدعاء، لأنه من موانع الإجابة أيضا. نسأل الله سبحانه وتعالى أن يصلح قلوبنا، ونعوذ به جل في علاه من قلوب لا تخشع.